السلام عليكم يا أمة الجديد. اليوم غنشوفوا الطوموبيلات الصينية في المغرب بالتحليل الكامل من بعد 3 سنين بأرقام 2026 الرسمية. اجي معايا نشوفوا قبل 3 سنين دابا. إلا قلت لك شري طوموبيل صينية غادي تضحك عليا وتقول لي والله يستر. اليوم الماركات الصينية كيبيعوا حوالي 2400 طوموبيل في الشهر الواحد في المغرب، وكاينه ماركة واحدة منهم زادت المبيعات ديالها ب 555% في عام واحد. غادي نقول لك شكون هي من دابا شوية، خليك معايا. وماشي غير هادشي، هاد العام ولأول مرة في التاريخ جائزة الطوموبيل ديال العام في المغرب اللي هي كار اوف دوير موروكو 2026 ربحتها طوموبيل صينية قدام 43 طوموبيل مرشحة من كاع الماركات العالمية. إذا السؤال ما ولاش واش السيارة الصينية رخيصة، هادشي عارفينه كاملين. السؤال الحقيقي هو واش بصح كتسوى الثمن ديالها وتستاهلو، واش الناس اللي شراوها من 3 سنين ندموا ولا لا، وشكون من هاد الماركات غادي يبقى وشكون غادي يختفي مع الوقت. في هذا الفيديو غادي نعطيك التحليل الكامل، الارقام الرسميه ديال 2026، الاثمنه ماركه بماركه، شكون كيبيع كل ماركه وعلاش هادشي مهم بزاف. الفيابيليتي، المشكل ديال قطع الغيار والسوق ديال لا غوفونت في لوكازيون اللي عاد بدا كيبان. بقى معايا حتى الاخر، الخلاصه فيها تشيك ليست كامله غادي تنفعك قبل ما تشري. اجي نشوفوا دابا شنو طاري في السوق بالارقام وشنو وقع في 2026 بالضبط. خلينا نبداو بالصوره الكبيره حيت بالارقام كلشي هضره خاويه. السوق المغربي كامل في النصف الاول ديال 2026 دار 131748 ماتريكول جديد، زياده ديال 17.6% على العام اللي فات. يعني السوق كامل طالع، ولكن المحرك الحقيقي ديال هذه الزياده راه هما الماركات الصينيه. شوف معايا هاد الارقام ديال شهر ماي 2026 بوحدو. الماركه ديال بي واي دي اللي كتصدر القائمه ورقم واحد في السيارات الصينيه في المغرب عندها زياده ديال 2% في هذا العام، باعت 362 سياره في شهر ماي. كتبعها شيري اللي باعت 262 سياره، والمفاجاه كانت هنايا حيت غير ذاك العام هذه الماركه باعت غير 40 سياره، وبهذا الرقم اللي ذكرت دابا دارت واحد لوغمونطاسيون ديال 555%. الام جي هي الثالثه، باعت 247 سياره وهي من اقدم الصينيات في المغرب وبدات كتولي عندها شبكه مستقره. ديبال جات غير في راس العام، باعت 191 سياره، ماركه جديده وباديه بقوه. ليب موتور باعت 181 ودخلات مع شركه ستيلونتيس. جيلي 175 سياره وهي مولات فولفو وعندها تكنولوجيا مضمونه. الجريت وول موتورز باعت 169 سياره وهي المشهوره بشركه هافال والتانك. والسو ايست باعت 152 سياره، وهذه الماركه راه من والو دغيا وصلت للرتبه 14 وطنيا غير من يناير 2026. باعهم الجيتور لينكانكو والاكزيد اللي باعوا 110 120 و145 حبه على التوالي، وهذو ماركات جداد كاملين وغاديين في صعود مستمر. المجموع ديال هذا الشيء اللي ذكرنا يقارب 2400 طوموبيل صينيه اللي تباعت في شهر واحد، وهذا الشيء كيمثل تقريبا سياره صينيه وحده من كل 10 طوموبيلات جداد كيتباعوا، والنسبه راه كتزيد كل شهر. ودير معايا تحليل، رونو وداسيا مازال هما الملوك بعشرات الالاف، ولكن الصينيين ماشي هما اللي كيهبطوا في النسبه ديال البيع، هما اللي كيزيدوا بارقام ديال 3 الخانات في وقت اللي السوق كامل كيزيد غير ب 17%. هذا هو الفرق بين الموضه والتحول في السوق. والرمز الاكبر لينكان كو 08 اس يو في هيجين صيني ربح لقب طوموبيل ديال العام 2026 في المغرب قدام شكون؟ قدام اشهر ماركه اللي هي الداسيا بيكستر والكيا او في 3 ورونو 5 والفورد تيريتوري. اللجنه ديال الخبراء راهم غير مغاربه وراهم ما دايرينش دعايه صينيه. هذه رساله واضحه للسوق كامل اللي الصينيين داخلين بقوه. دابا نجيو للسبب اللي خلى الناس يبدلوا رايهم بقوه ويبدلوا السيارات الاوروبيه واليابانيه هاد السيارات الصينيه. واش هو الثمن مقابل التجهيزات؟ وهنا غادي نعطيك لا فورشيت كامله ديال كل ماركه، الدخله ديال الثمن والخرجه ديالو في اعلى فينيسيون. خليك معايا. الماركه ديال الجيلي كتبدا 13 مليون واعلى فينيسيون فيها كتوصل ل 35 مليون، وهذه ارخص نقطه دخول ديال الصينيه في المغرب. الماركه ديال تشيري كتجيب لنا سيارات كيبداو من 14 مليون ونص وكيوصلوا حتى ل 35 مليون، وهي سياره عائليه وعندها احسن رابور ديال كاليتي بري. شانغان كتبدا ب 15 مليون ونص وكتوصل حتى ل 46 مليون وهي اس يو في عاليه وقام عندها كبيره. الام جي كتبدا ب 17 مليون وكتوصل حتى ل 32 مليون وهي الاكثر انتشارا وعندها شبكه قديمه دابا في المغرب.
البي واي دي كتبدا ب 20 مليون وكتوصل حتى ل 66 مليون، وهي مالك السيارات الكهربائيه والبي اش او في الهجين. اومودا كتبدا ب 21 وكتوصل حتى 42، عندها ديزاين جريء للشباب. جايكو عندها سياره وحده كدير شي 35 مليون شبه بريميوم. زاكر كتبدا من 38 وكتوصل ل 70، وهي سياره كهربائيه بريميوم وغاليه شويه والقائمه طويله. يعني الصينيه ما ولاتش غير رخيصه، كاينه من 130 الف درهم حتى كتوصل حتى ل 700 الف درهم، ولكن القاعده العامه بقات في نفس الكاتيجوري، الصينيه ارخص من الاوروبيه ب 30 حتى ل 50%. نعطيك مثال ملموس باش تفهم. اس يو في كومباكت بحال تشيري تياغو 7 برو كيبدا من حوالي 28 مليون ونص، كتعطيك موتور ديال 1.5 تيربو فيه 147 حصان وكوفر ديال 475 لتر، اكرون تاكتيل كبير، صالغي ديال الكوير، كاميرا 360 وطوا بانوراميك، وعاد لي زيد انا كوندويت نيفو 2. دابا سير قلب على اس يو في اوروبي بهاد التجهيزات الكامله غادي تلقى راسك فوق 40 مليون بسهوله. وزيد على هادشي الضمانات، الموزعين المغاربه كيعطيو 5 سنين ولا 150 الف كيلومتر على الطوموبيل و8 سنين على البطاريه الكهربائيه. الا قارنتيها مع ديك العامين ولا 3 سنين اللي كيعطيونا السيارات الاوروبيين، هادشي ماشي غير هديه للكليان، هذه راه رساله واضحه ديال حنا واثقين في المنتوج ديالنا وكنتحملوا عليه المخاطره. ندوزو دابا للتحليل اللي ما كيديروش الناس، شكون اللي كيبيع كل ماركه وعلاش هذا يقدر يكون اهم معيار. هاد النقطة هي اللي غادي تفرقك انت على واحد 90% ديال الناس اللي كيشريو. قبل ما تشوف الماركة، شكون هو الموزع؟ الماركة الصينية بعيدة عليك ب 10000 كيلومتر، اللي غادي يصوبها لك ويجيب لك قطع الغيار هو الموزع المغربي. اذا الموزع هو الضمانة الحقيقية ديالك. وهنايا الخبر المزيان، الماركات الكبار خداوهم اكبر المجموعات في المغرب. الا جينا نشوفوا اوتو نجمه هي اللي جابت لنا بي واي دي، ونفس المجموعه اللي كتوزع مرسيدس بنز، يعني نفس المعايير ديال الخدمه والصيانه. بالنسبه لسياره تشيري كنلقاو انها كتجينا مع شركه اوتو هول، من اقدم واكبر المجموعات ديال الطوموبيل في المغرب بشبكه بزاف ديال المدن. الجيتور كتجينا مع شركه سميه اللي هي نفس الدار اللي كتوزع بي ام دبليو. وفي الاخير لينكاند كو كتجينا مع الكا اوتوموتيف، فرع ديال المجموعه اللي عندها فولفو وسوزوكي، يعني عندها انفراستركتور ديال الخدمه جاهزه من قبل. التحليل ديالي، ملي كتشوف موزع كبير بحال بي ام دبليو ولا مرسيدس كيقبل يحط السمعه ديالو مع ماركه صينيه، هذا راه سبب يقدر يخليك تفهم بلي ان هاد المجموعات درسوا الملف قبل ما يوقعوا. بالعكس، ماركه صينيه جات مع امبورطاتور صغير ما معروفش، هنا فين خاصك تربط الصمته. وكاين معطى اخر مهم، تقريبا كل هاد الطوموبيلات متوافقه مع معايير اورو 6، يعني ماشي ستوك قديم غير باغيين يخرجوه في المغرب، ولكن راه نفس الاجيال اللي كتباع في اوروبا. نمشيو دابا للفيابيليتي، وشنو كيقولوا الملاكين الحقيقيين من بعد 3 سنين. دابا السؤال اللي جا في بالك من الاول، واش الطوموبيلات كيصبروا؟ الجواب نزيه، حتى لدابا ايه، ولكن بشروط وغادي نفصلهم لك. اولا، نسى عليا السيارات الصينيه ديال 2010. الماركات ديال دابا كيخدموا مع دي ديزاينر ومهندسين جايين من اودي وفولفو بي ام دبليو، وكيقلنا تجي راه بكل بساطه هي مولات فولفو، دونك راه كتشارك معاها المنصات والتكنولوجيا، وهذا الشيء كيبدل المعادله كامله. ثانيا، التجربه المغربيه الحقيقيه، الملاكين الاولين ديال تشيري اللي شراو من 2019 و2020، يعني عندهم دابا ما بين 6 حتى 7 سنين ديال الاستعمال، كيرابورتيو ان الميكانيك الرئيسيه مقبوله وما كاينينش مشاكل متكرره كبار في البواطه فيتيس. تشيري من اقدم الصينيين في المغرب، وهذه الاقدميه عندها قيمه وعندها ركول حقيقي عليها. ثالثا، قصه البطاريه اللي خاص كل مغربي يفهمها. بي واي دي رقم 1 عالميا في الكهرباء قدام تسلا الامريكيه، كتخدم بطاريات ال اف بي ليثيوم فير فوسفات. الفرق ديالها مع البطاريات العاديه الان ام سي ان ال اف بي كتحمل الصهد اكثر بكثير، وفي البلاد فيها الحراره كتوصل ل 45 درجه في الشرق وفي سوس. هذا راه ماشي ديتاي تقني، هذا راه اهم معيار في الكهرباء خاصك ترد ليه البال. ورابعا، وهنايا بصراحه راه ماشي كل شيء كيكون وردي. النقط اللي كيرابورطيو الملاكين والصحافه المتخصصه ان الجوده ديال بعض البلاستيك الداخلي في الموديلات الرخيصه كتكون اقل من اوروبيه بطبيعه الحال، والترجمه والسوفت وير ديال بعض الانظمه فيهم دي بلوكاج وكيتعاودوا يتقادوا مع تحديثات كتصلحهم تدريجيا. اذا في الشراء ديال السياره حاول تشوف السيارات اللي عندهم لا تكنولوجي ديال الاوتيا وفيهم التحديثات عن بعد. الماركات الجداد اللي دخلوا في 2025 و2026 مازال ما عندناش عليهم واحد الركول او روتور ديال الناس، وبالحرف كل هضره عليهم دابا راه هي مجرد تخمين. القاعده، الفيابيليتي ديال السيارات الصينيه ما كايناش، كاينه فيابيليتي ديال كل ماركه بوحدها. تشيري معمره 7 سنين في المغرب، ماشي بحال ماركه نزلات غير البارح.
وندوزو دابا للمشكل الكبير، السيرفيس ابري فونت وقطع الغيار. هذه هي الحقيقه اللي عمر البائع في الشوروم غادي يقولها لك. الشبكه ديال الصيانه مازال مركزه غير في المدن الكبار بحال كازا، الرباط، مراكش، طنجه وشويه في اكادير وفاس. مزيان، ولكن الا كنتي ساكن في وجده، بني ملال ولا الرشيديه، التغطيه ديال السيارات الصينيه اقل بكثير من الفرنسيه او الكوريه واليابانيه اللي عندهم عقود ديال الشبكات المبنيه. وقطع الغيار عند الماركات الكبار، موزعين كبار، الوضع كيتحسن، ستوك محلي بدا كيكبر، ولكن عند الماركات الصغار بلا شبكه قويه القطعه تقدر تسناها اسابيع جايه من الصين. وتخيل معايا دابا طوموبيلتك واقفه شهر على قبل بارشوك ولا شي كابتور، وزيد عليها لاسيرونس، راه كيحسبوا هذا الشيء. بعض الشركات كيغليو لا بريم داسيرونس على الماركات اللي القطع ديالها صعيبه. اذا قبل ما تمشي للشوروم دير هاد ثلاثه الخطوات. سير شوف بعينيك فين كاين اقرب سونتر سيرفيس معتمد ليك، ماشي غيقول لك راه غنحلو دابا قراب، خاصك تلقاه محلول دابا. سول في الورشه على لي ديلي ديال قطع الغيار الاكثر طلبا، بحال الفراميل ولي فيلتر والبلاستيك ديال البارشوك اللي كيتعرض للصدمات والابواب. ثالثا قلب على الملاكين في المجموعات ديال فيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي ديال كل ماركه، وشولهم على التجربه ديالهم مع سيرفيس ابري فونت، راه هذا الشيء اصدق من اي اشهار. وندوزو لواحد العلامه ومؤشر اللي ما كيشوفو حتى واحد، هو ان القطع الصينيه بدات كتوصل لافيراي. غادي نعطيك واحد المؤشر عمرك غادي تسمعوا من شي بائع، ولكن تقدر تمشي تشوف بعينيك. غادي تمشي لافيراي غادي تلقى ان الموديلات الصينيه اللي تباعوا بزاف بحال التشيري والام جي والجيل الاول ديال بي واي دي، بديتي كتلقى هاد الطوموبيلات اللي اكسيدونتي محطوطين في لافيراي، والقطع ديالهم ولات كتباع وكتشرى بحال البيبان، الكابوات، المرايات ولي بارشوك. وعلاش هادشي خبر مزيان؟ حيت معناه بدات كتولد واحد السوق موازيه ديال قطع الغيار. قبل كنتي راهين 100% بالوكيل، القطعه بقيتي كتسناها اسابيع باش تجي من الصين. دابا القطع ديال الكاروسري ولي بارشوك عندك بديل محلي وارخص بكثير. هذا بالضبط هو الطريق اللي دازوا منه الاوروبيين والكوريين من قبل. لافيراي هو العلامه على ان الماركه جنسات في السوق المغربي. التحليل ديالي، كثره قطع ديال الماركه معنيه بفلافيراي يساوي ان الماركه تباعت بزاف والاصلاح ديالها غادي وكيرخص، والقيمه ديالها في المستعمل غاديه وكتستقر، وحتى لي ميكانيسيان غاديين وتيفهموا في هذيك التكنولوجيا. الحاجه اللي خصك ترد منها البال هي ان الماركه الصغيره راه هي اللي ما كايناش في لافيراي وما كدورش في السوق، وإلا تصدمات لك بشي اكسيدون الله يحفظ راه الله يعاونك. واحد التنبيه ضروري نقولوه ومهم، القطع اللي تقلب عليهم في لافيراي مزيان راه هما ديال الكاروسري والبلاستيك الداخلي او الزجاج، ماشي قطع ديال السلامه بحال لي زيرباغ والفراميل او لي سانتور ديال السيكوريتي. هادوك ديما خاصهم يكونوا جداد ومن مصدر معتمد بلا نقاش. ندوزو دابا لاغوفونت. عاد بدا السوق كيهضر وشنو كيقول. قبل من عام كنا كنقولوا ان لاغوفونت ديال السيارات الصينيه غامضه تماما. دابا عندنا اول الارقام الحقيقيه، حيت الجيل الاول وصل السوق المستعمل. مثال الام جي زد اس اسونس ديال 2021 و2022 كتلقاها اليوم بحوالي 16 حتى 18 مليون، يعني تقريبا 30% ارخص من اس يو في اوروبي مكافئ في نفس العام. وبدينا كنشوفوا تشيري تياغو وبي واي دي ديال الجيل الاول في المنصات ديال المستعمل ولي سيت ديال لوكازيون. التحليل ديالي عنده جوج وجوه. الا انت هو البائع، ديكوت او الثمن اللي غادي تنزل به السياره تيكون اقوى من ديال السيارات الاوروبيه. يعني الا شريتي سياره جديده وبعتيها من بعد 2 او 3 سنين غادي تخسر اكثر. هذا هو الثمن الخفي اللي تيكون مخبي في السيارات الصينيه. ولكن الا انت شاري سياره صينيه مستعمله ديال 3 سنين مازال فيها واحد العامين حتى 3 سنين ديال الضمان، وهذا الثمن اللي تيكون ناقص كيشكل وحده من احسن الصفقات في السوق دابا بامتياز، خاصه الناس اللي عندهم ميزانيات صغار. المعادله راه بسيطه، الصينيه مربحه الا غادي تشدها مده طويله 5 سنين والفوق، حيت غادي تستافد من الضمان والتجهيزات، ولكن كتكون افير خاسره الا كتبدل الطوموبيل كل عامين. ندوزو لواحد المؤشر ديال الثقه اللي كيعاون شويه وهو مؤشر قوي. شركات الكراء بداو كيشريو السيارات الصينيه، وهذه علامه اخرى قويه بزاف على ان الثقه غادو كتزاد ملي شركات كراء الطوموبيلات بدات كتدخل الماركات الصينيه للفلوط ديالها، وماشي غير كراء عادي، حتى وكالات الكراء الفاخر في كازا ولات كتقدم اس يو في صينيه بحال جيتور تي 2 ولا البي واي دي سيليو جنب الماركات الالمانيه. ودير معايا التحليل علاش هذا اهم مؤشر ثقه كاين. شركه الكراء هي اقصى ناقد في السوق، هي ما كتشريش بالعاطفه، كتحسب كل شيء بالارقام، الكيلومتراج المكثف، تكلفه الصيانه، الاعطاب، ديكوت اللي هو الثمن اللي غادي ينقص من السياره ملي غادي تبغي تبيع الفلوت ديالها من بعد عامين. إلا دخلت السيارات الصينيه للفلوت تاع سيارات الكراء معناها ان الحسابات خرجوا ايجابيين على الورق وعلى الطريق كذلك.
الحاجه الثانيه، الكراء كيساوي اكبر تيست درايف جماعي. الاف ديال المغاربه والسياح غادي يجربوا السيارات الصينيه بلا ما يشريوها. وملي كتجرب طوموبيل اسبوع كامل وكتلقاها خدامه مزيان، الحاجز النفسي ديال السيارات الصينيه كيطيح، وشركات الكراء بلا ما يحسوا كيديروا اشهار مجاني للماركات الصينيه. وبقى لينا غير حاجه وحده باش تكتمل الصوره، هي نشوفوا ان هاد السيارات ولاو في الطاكسيات وفي البارك ديال الدوله والجماعات. نهار تشوف طاكسي صغير صيني ولا طوموبيل ديال الجماعه بلوغو صيني، عرف ان السوق تقلب رسميا ونهائيا. والطاكسي عندنا في المغرب راه هو الامتحان الاخير، كيخدم 15 ساعه في النهار، سنين ومده طويله باقل صيانه ممكنه. اللي غادي يدوز هاد الامتحان راه ربحات كلشي، والتوقع ديالي راه ما غاديش يطول ان شاء الله. وندوزو دابا لواحد النقطة أخيرة خاصك تفهمها قبل ما تشري. كاينين اليوم أكثر من 15 ماركة صينية في المغرب، أراكليا، بي واي دي، جيتور، ليب موتور، ديبال، سوئيس، الجريت وول، شانغان، جيلي، الام جي، تشيري، زيكر، اكس بانك، دونك فينغ، جايكو، مودال اكزيد، لينكاندكو. قائمة طويلة. السوق المغربي ما غاديش يقدر يعيش مع هذا العدد كامل. المحللين متفقين باللي جايه واحد المرحلة ديال الكونسوليداسيون والتغربيل بمعنى الكلمة. الماركات اللي عندها شبكة قوية، منتوجات متميزة والفلوس هما اللي غادي يكبروا مع الوقت، والماركات الانتهازيه ولا الضعيفه ماليا غادي يختفيوا بشويه بشويه. والاحسن تموقعا على المدى الطويل على حسب المعطيات الحاليه راه هما بي واي دي، جيلي وتشيري. علاش هادشي كيهمك انت؟ حيت الا شريتي من ماركه خرجت من السوق غادي تبقى في طوموبيل بلا قطع الغيار بلا ضمان، وقيمه ديال البيع غادي تكون مهرسه. هذا هو الريسك الحقيقي، راه ماشي الموتور وخاصك تشوف السوق. الخلاصه، شكون خاصو يشري وشكون خاصو يتسنى؟ الجواب النهائي على واش نشري سيارة صينية في 2026 هو إيه، ولكن بذكاء وبمنهجية. شري سيارة صينية إلا كنتي ساكن في مدينة كبيرة فيها اس اف في رسمي قريب ليك، ولا باغي أقصى تجهيزات بأقل ثمن، وفي نفس الوقت غادي تشري من ماركة كبيرة موزع كبير بحال الماركات اللي ذكرنا، ناوي تشدها 5 سنين والفوق باش تستافد من الضمان الكامل. حاجة أخرى، إلا بغيتي سيارة كهربائية هجينة راه الصينيين هما اللي متقدمين في هادشي بصح. ولا كتقلب على سياره مستعمله حديثه بثمن طيح ومع ضمان اللي باقي الزمن ديالو طويل، تقدر تاخذ سياره صينيه ما فيتاش 3 سنين. وخاصك تسنى شويه الا كنتي ساكن في مدينه بعيده على الشبكه الرسميه وكتبدل الطوموبيل كل عامين او 3 سنين، هنايا لا ديكوت راه غادي تاكلك. عجباتك ماركه صغيره عاد دخلات، خليها تدير بلاصتها وتثبت راسها عام ولا عامين. الاولويه ديالك هي اقصى قيمه في البيع. من بعد خاصك ترد البال شحال غادي تنزل هاد الطوموبيل وشحال غادي تسوى وشحال البورسونتاج باش انها غادي طيح. ولا كنتي كتعول على الميكانيسيان ديال الحومه، راه السيارات الصينيه خاصها شبكات معتمده. وفي الختام، هذه هي الحقيقه، الطوموبيلات الصينيه ماشي موضه عاديه وغادا دايزه. ملي كتشوف الارقام كيتضاعفوا كل عام، مجموعات بحال اوتو نجمه واوتو هول كيستثمروا فيهم، وطوموبيل صينيه كتربح لقب الطوموبيل ديال العام في المغرب، راه السوق كامل قال كلمته. السؤال ما ولاش واش غادي يبقاو، السؤال هو شكون فيهم غادي يبقى. وهذا بالضبط موضوع الفيديو الجاي. 15 ماركه صينيه في المغرب، شكون غادي يعيش شكون غادي يختفي؟ غادي نعطيك التوقعات ديالي كامله ماركه بماركه بالمعايير اللي شرحت لك اليوم. الا بغيتي ما يفوتكش دير ابوني ودير الجرس. ودابا انت واش مستعد تشري سياره صينيه ولا مازال خايف؟ ولا عندك وحده وبغيتي تشارك التجربه ديالك معنا خصوصا مع سيرفيس ابريفون؟ كتب لينا في الكومونتيرات، راه كنقراو كلشي وكنجاوبوا على الملاحظات ديالكم. ودير التجربه ديالك تقدر تنفع منها الالاف ديال الناس اللي باقيين مازال كيتردوا. تشكرات على المشاهده، ونتلاقاو في الفيديو الجاي على قناه اوسكار. مع السلامه.